جنات عدن التي
تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل فاعترفنا الحكم لله العلي الكبير هو الذي يريكم آياته ينيب فدعوا الله
साथ ये अपने खूबसूरत पढ़ेंगे। सभी हम आप अपने दोनों हाथों को बुलंद करके गुदान दीजिए। नाराए तकबीर, अस्मदे कुरान, आली अल-मुकरी अहमद हुसैन सलाम। जो कुबा बात है वो जानते हैं, अपने मकाम में हावन पढ़ा है, ये पढ़ना इंतहाई मुश्किल है। الحكم لله الحكم لله الحكم لله العلي الكبير هو الذي يريكم آياته فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون الحكم لله الحكم لله العلي فادعوا الله مخلصين له الدين فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده فادعوا الله
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم لا ظلم اليوم لا ظلم اليوم إن الله سريع بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا وقامي مصطفى أزمة القرآن أزمة القرآن رفعت القرآن شان القرآن قارئ القرآن نار التكبير إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم
ذلك الكتاب لا ريب فيه नारे तकबीर, अस्मत कुरान, अस्मत मुस्तफा। صراط الذين أنعمت عليهم غير